علي من السعودية يقول أنه شرب الماء على نصف أذان الفجر. صومه صحيح والأمر في هذا واسع. وقد جاء عند أبي داود بسند جيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمع أحدكم النداء والإناء في يده فلا يضعه حتى يقضي حاجته منه. الحديث ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا من جهة النظر الفجر يخرج إضاءة شيئا فشيئا، يعني يضيء شيئا فشيئا، ليس مرة واحدة. ليس مرة واحدة. ليس مثلا مثل غروب الشمس الذي يفطر به الصائم، هذا وقت واحد. ليس مثل الزوال، وإنما هي إضاءة الفجر الصادق من جهة الشرق وتخرج شيئا فشيئا. والله تعالى أناط الحكم بالتبين، قال: وكلوا واشربوا، ما قال حتى يطلع الفجر، وإنما قال حتى يتبين، ليس لكم